قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم بيتقابل مع حب طفولته اللي رجعت لكوريا من تاني، واللي كانوا جيران مع بعض من صغرهم وبيقعوا في حب بعض من جديد. فيا ترى ايه اللي هيحصل معاهم؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك وسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع بايريو وهي مع سيونغ بعد ما قضوا اليوم سوا وهما بيحبوا بعض، وبيكون سيونغ مش مصدق اللي حصل ده وانهم مع بعض خلاص، خصوصا انهم حاسين بشعور حلو وهما سوا وشايفين في ان ده هو الحب بما انهم مع بعض من 30 سنة، وبيعترف بحبه ليها بما انها الست اللي معاه من زمان وانه حبها وعاوز يكون معاها دايما. وفجأة اهلها بيجوا بيصدموا انهم جم بدري كده وهما بيتخانقوا اصلا، وبتكون نامي بتلوم جيون ان مش بيهتم بيها زي اهتمام كيونغ بسيو، فبيدخلوا بيكونوا خايفين لا يعرفوا اي حاجه وبيدققوا في كل حاجه فيهم وبيهتموا بالسنوغ على طول. وباي بتشوف ان ابوها ما عرفش يهتم بيها في الرحله وبتخليه يروح يجيب عيلته عشان ياكلوا، فبياكلوا سوا. وسيو شايفه ان رحلتهم كانت جميله، ونامي شايفه انهم مش هيروحوا سوا علشان كل اهل هيشوفوا لاولادهم شريك زي نامي اللي هتلاقي الباي واحد يقابلها، وده اللي سيونغ شايف ان مفيش حد يقبل بيها، ولا باي كمان شايفه ان حد يقبل بالسيونغ. وبيعدي الموضوع بينهم من ده هزار اصلا، وبيخلصوا طعام وبيروح يرتاحوا. وسيونغ عاوز انهم يصرحوا بعلاقتهم سوا، بس باي شايفه في انها لسه فاسخه خطوبه واللي حصل ده فده مش وقت مناسب عشان هي بتحبه، وانهم لو عرفوا هيراقبوا كل تحركاتهم سوا ومش هيكونوا زي دلوقتي، وعشان كده بيقرر ان علاقتهم هتبقى سر اساسا. فبيعدي الوقت وبيروح يتقابلوا سوا وبيكون مبسوط كتير بيها، وخصوصا انهم مع بعض وبيروحوا اماكن مرتبطين وبيكونوا سوا مع بعض وبيفرحوا وبيلعبوا كمان، وهو مبسوط وبتتبسط وهي معاه وبيروحوا كل مكان سوا. فبنروح لدونغ اللي بيكون شايف ان لسه عنده منتجات وعاوز يروج لها اكتر وبيتمرن اكتر عشان يبان في انه كويس، وبيرفض انه ياكل حاليا. بس نامي بتشوف ان سيو منزله صور حلوه كتير ليها وبتكون غيرانه علشان اتصورت بشكل احسن، اما جيم ما صورهاش غير صور وحشه جدا وبتفضل تلوم وبتخليه يروح يجري وبيروح يجيب دونغ. في حين ان باي بتشوف الطعام ده واللي بتكون بتكرهه بس بتكون اشتريتها عشان هي مفيده، وده وهي في المطبخ بتاع الشركه، واما بيجي يبوسها بيلاقي يون موجود وصاحي وعشان كده بياخدها وبيروح يتسحبوا من غير ما يشوفهم، وبيروح المكتب بتاعه لغايه ما يروح ينام من تاني او حتى يمشي، ومش عارفين هما يستنوا امتى عشان هي عايزه تتدرب على الامتحان بتاعها في الطبخ اللي بيكون صعب ومش عايزه انها تفشل خالص، وبيروح يمسكها بيبوسها بما ان علاقتهم بتفضل مستمره على طول اساسا. فبيعدي اليوم مع جونغ اللي بتطلع وبتتقابل مع يندو كانغ، وده بتكون حباها جدا وعايزه ان كانغ يسيبها عشان تهتم بيها، بس هو بيرفض على طول وبيمشي مع يندو اللي زعلانه انها باتت عنهم كده، وده عايزه ان جونغ تتجوز وتجيب طفله بقى، بس هي بتفضل ترفض ومش عايزه تروح في ميعاد متدبر وبتشك انها معجبه بشخص تاني وعايزه تعرفه وبتخليها تجري على طول. فيندو بتكون مش عايزه تروح الحضانه بما انه بتاخر عليه، هو بيكون في العمل، وبتعرفوا انها بتحب دو جونغ وبيرضى ان يبقى يعلمها حاجات كتيره وبيتفقوا سوا على ده وبيمشوا. فبنروح لوقت امتحان بايريو في الطبخ وبتكون بتجهز الحاجات اللي هتطبخ فيها وبتكون متوتره وبتقرر تطبخ بشكل كويس عشان تنجح. في المقابل سيونغ بيكون بياكل الاكل الجاهز ده ويون شايف ان شهيته مفتوحه كده وبيشك انه مرتبط عشان بياكل بالشكل ده وبيقرر ياكله معاه. فبيعدي الوقت وبيروح يستقبل بايريو بالورد وده على غير عادته وبيفرحها وعاوز يطور من نفسه ويعجبها بقى وبيعجب بقى بجمالها وانها اجمل من الزهور كمان. فاللي بتتقابل مع دونغ اللي بتكون رايحه العمل وهي حزينه وبيروحوا بيرضى لما مكمل ده وبيشوف انها شغاله مع سيونغ وهي حزينه اصلا، واللي فجاه بيشوفوها ومستغرب انها شايله الزهور دي، واللي بيقول ان دي لسيونغ وبيرتبكوا كتير، واللي بتشوف انهم اخوات اصلا ومش عارفين انهم يعرفوا بعض ازاي وانهم في الحياه جيران من صغرهم، وبيقرروا يودوا دونغ للمكتب بما انه ما شافوش خالص. فهنا ليه بتعرفوا فان البروتين ده في ناس كتير بيتكلموا عنه عشان هو بايظ اصلا، وده بيصدم بايريو وبتروح تعرف اهله، واللي بيكون شايف انه فشل من تاني وعايزاه يتصل بالزباين وتاسف ليهم، بس نمين بتكون شايفه ان توقعاته فيه مش كويسه ومش عارفه هو ازاي بيعمل كده علشان انه يجيب المال مش سهل بدل انه يبيع منتجات مش كويسه، وعشان كده بيبكي وبيقول ان حاول ينجح بدل ما يكون يبقى عليهم، خصوصا انه مش زي بايريو وبيبكي عشان هو بيحاول يعمل اي حاجه عشان يكون مميز وبيبكي وبيمشي على طول. فنروح لجون وهي ماشيه وبتقابل كانغ وبيكون مش عاوز انه يعرف عنها اي حاجه رغم انها بتحب انه يعرف ده، وبتقرر تدي المصاصه دي وبتكلمه عن كلامه في المخيم وقت ما رفضها وانه مش هيكون غلطته من تاني عشان ارتباطه مستحيل، وشايف ان ده غريب عشان هو معجب بيها، واللي بيقول انها اللي بتخليه يتحط في مكانه ومش حابه وبيبرر كل حاجه وبيخليها محروجه وبتقرر تمشي الاول وبتسيبه، وده من الاحراج ده وبيتصدم وبيكون عاوز
عاوز ما يقربش منها عشان ما يقعش في حبها اكتر. فبنروح لسيو اللي بيكون شغال، ولما سيو بتروح له بيرمي كل حاجه على طول، وبتكون بتشوف كل حاجه في اوضته وبتهتم بيه، وبتكون بتعرض عليه ان يرجع ينام معاه في الاوضه، وهو ما بيصدق اصلا وبيجري على طول. فدونغ بيكون بيتواصل مع العملاء وبيرجع لهم المال، وفجاه باي بتروح له وبيكون شايف ان امه بتحبها اكتر منه، بس بتنكر ده وبتعرفه انه مش لازم يكون متميز في حاجه، بس لازم يدور على الحاجه اللي هو عايزها ويعرف يبدع فيها ويكون قوي مش ضعيف، علشان الحياه عايزه شخص كويس واللي يكون عنده اراده، وانه يشتغل كمدرب زي الاول. ولما بتشوف انهم بيهونوا على بعض بما انهم اخوات، فبيعدي اليوم مع سيونغ اللي بيكون مستني بايريو بيجري على طول علشان يعرف منها نتيجه الامتحان، وبيفكر في انها فشلت وبيبرر ليها، بس انا بتفرح وبتعرفه في انها نجحت في الامتحان من المره الاولى، وده بيفرحه وبيقرر يروح لها على طول. وبالفعل بتروح هي متخفيه ومش فاهم ايه اللي هي عاملاه في نفسها ده، بما انهم في نفس الحي وشايف ان محدش هيشك فيهم بما انهم مع بعض من زمان، وبيروح يحضنها وبيبارك لها نجاحها، وهي بتكون فرحانه زي كل حاجه بتاخدها وبتنجح فيها، وبتقرر تشوف عمل وتبدا تشتغل في الطبخ، وده المهنه اللي هي عايزاها، وبيوريها عروق ايده بما انه مهندس معماري بقى وكده. فبنروح لجونغ اللي بتخلص عمل وبتروح عشان تزور مكان الرفات ده، وبتتكلم مع يون زميلتها وقت ما ماتت وهي بتنقذ الاطفال، وانهم كانوا مقربين من بعض، وبتقرر انها تفتكرها على طول وبتمشي. وفجاه بتشوف كانغ مع يندو عشان يودعوا امها، والحال ان امها وابوها بيكونوا ماتوا اصلا، وده يبقى عمها، وبيعرفهم عن احوال يندو وان عيلته كلها ماتوا، وبيروح يودعوهم. بس بيجوا ماشيين جونغ بتكون سمعتهم وبتتصدم، فبتروح تتكلم معاه وبتعرفوا انها اللي جت هنا واللي صاحبتها ماتت وقت الانقاذ. هو كمان بيتكلم عن وقت الرحله اللي كانوا رايحين فيها، وهو اتاخر وشاف ان عيلته كلها ماتوا، وكان بيبكي بشكل كبير على فراقهم، وان يندو هي اللي عاشت فيهم، وقرر وقتها يبقى ابوها، وان الكل كان بيعاملها بشكل وحش علشان هي يتيمه وبتكون عايزه تهون عليه وتحضنه، بس هو بيرفض ده علشان شايف ان علاقتهم مستحيله. فبنروح لبايريو اللي بتروح تقدم العمل، في حين ان يون بيجيب دعوه اضافيه للمطعم المشهور اللي كانوا صمموه، ولما بيمشي بيفرح عشان كده هيجيب بايريو معاه في الحفله. فبنروح لنامي ودو انسوك وسيو كمان، وبيكتبوا لنفسهم فيه، وبيكونوا مبسوطين بالدورات اللي بيروحوها دي، وبيروحوا يخططوا انهم يسافروا بره كوريا. بس نامي بتشوف ان ده غالي عليها، فبتخلص وبتروح لجيون وبتكون تقول له بس بتشتغل في المطعم والوجبات، وبيعرفوا ان مطعم تاني فتح وبقى عنده زباين كتيره، وبترفض تعرفوا عن الرحله دي، في حين ان بايريو بتكون بتترفض، وبتشوف ان اصحابها اتقبلوا، وبتقرر تقابل سينغ وهي حزينه، واللي بيروح يصور اللي بتعمله وهي بتطبخ، وبيروح يعرفوا عن حفل المبنى اللي فاز بالجائزه ويحضروا ناس كتيره، وعاوزه تروح معاه بس بترتبك وبتكون بترفض علشان ما حدش يعرف بعلاقتهم، وبيكونوا زعلانين بس بتصالحوا بعدين. فدونغ بيروح للجيم وجو بيقابله وبتاسف ليش يشتغل معاه، وبيفرح جدا خصوصا لما بيوافق. فباي بتقابل اصحابها اللي تعينوا وشايفين في ان تعيينها صعب بسبب سيرتها الذاتيه، وبتفكر وهي لوحدها، في حين ان سيونغ بيجيب طعم المطعم ده وبيروح يدي لنامي، وبيطلع لبايريو بيرتب اوضتها كمان، وبيكون فرحان بس بيشوف الوكاله دي، وهي هنا بتيجي وبتكون دي وكاله هيون اللي لسه محتفظه بيها، وعشان كده بتكلمه ومش عاوزها تسيبه تاني علشان هو عانى في غيابها ومش عايزين يبعدوا عن بعض، وشايف انه مش مهم عندها تفكيرها ده، وعشان كده بتعرفه انها اترفضت من كل المطاعم وان ممكن ده بسبب عمرها وتعبها، ومش عارفه المشكله فين وما كانتش عايزه تعرفه، ورفضت ده بسبب كده. فبيعرفه انه مش مكسوف منها وهو فخور بقى على طول، رغم انها شايفه ان ده مش كافي وعايزه تمشي وهي وحيده وتكون لوحدها فتره كام يوم كده، وبتمشي وهو حزين. فكان غبي يمشي وبيشوف جونغ وهي بتشرب وبيكون عاوز يروح لها، وبتشيل نضارته وعايزاه تحول للراجل الطيني ده، وانه له كلامه ضد افعاله، وشايف انهم لو ارتبطوا هي اللي هتعاني، وبتضحك عليه، وبيقرر انه ياخدها بما انها سكرانه، وبيروحها عند بيتها بالفعل، وده بتاخدها وبتكون مكسوفه من اللي حصل ده، وبتدخلها وبتكلم معاها انها تتجوز جونغ ويهتم بيها على طول، وبيصدم الكل. فسيونغ بيكون بيشوف صوره مع باي وبتامل فيها علشان هي وحشته، وبيفتكر في انها تبعد شويه عشان محرجه، في حين انها بتكون بتطبخ في مطعم ابوها وبتختار الاكلات دي، وبتفكر في سيونغ اللي بيكون شغال ومستني انها تجيله كعادتها، وهي بتكون بتشوف ده ومستنيين بعض اساسا. فدونغ بيقرر تغيير حياته وقرر يشتغل على نفسه ويحس انه كويس وبيأثر فيها. فنايم بيتكلم مع سيونغ السرحان واللي بيكون مش عاوز يروح للمطعم، وده علشان ياخد الجائزه وهو ياخدها مكانه، وهيروح يشتغل في الموقع الجديد، وبالفعل بيتفق على اللي يعمله. وفجأة بايريو بترن عليه بس في اجزاء من المبنى بتقع عليه، واللي باي بتعرف وبتكون خايفه عليه جدا،
وبتعترف بحبها ليه، وكانت المفروض تعرف ده وكانت بتستناه كل يوم، وخافت عليه كتير من اللي حصل له ده، وعشان كده بيقوم يحضنها وبيقرروا يبقوا جنب بعض على طول، وانه هيفضل يحبها دايما وبيحب قربها منه، وبيعترفوا بحبهم لبعض اكتر. والجزء بيخلص علينا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس الحلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.